سامسونج جالكسي نوت 10 بلس ضد الايفون 10 اس ماكس. اقوى جوالين موجودين حاليا، واحد بنظام اندرويد وواحد بنظام الاي او اس. خلينا نسوي تحدي قوي بينهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وهذا أقوى جوالين حاليا موجودين من منصتين مختلفة أو بنظامين مختلفين. واحد من شركة آبل اللي هو آخر إصدار إلى الحين من الآيفونات والحجم الأكبر آيفون 10 اس ماكس. طبعا في فرق سنة بين الايفون 10 اس ماكس تقريبا والجالكسي نوت 10 بلس. نوت 10 بلس عمره اقل من شهر، وايضا في امكانيات ما قدر يوصل لها الماكس وبشيء جدا واضح. فخليني اروح للغة الارقام والمقارنة والتحدي القوي اللي حيصير بين هذول الجوالين اللي كل واحد يقول الزود موجود عندي. وعلى طول خلونا نبدأ بالتصميم. تصميم الجالكسي نوت 10 بلس مختلف نوعا ما عن الأجيال السابقة. ساندويتش زجاجي بحواف من الألمنيوم، والشاشة منحنية وكاملة مع ثقب للكاميرا الأمامية في المنتصف، وفي الخلف لأول مرة 4 كاميرات وجاية بالطول بعد. تصميم الايفون 10 اس ماكس هو نفس التصميم اللي تقدمه لنا ابل اخر سنتين مع موديلات ال 10 الاكس. ساندويتش زجاجي بواجهة بشاشة كاملة مع نتوء علوي يحوي مجموعة حساسات للتعرف على الوجه، وأيضا لإمكانيات أخرى مضافة، وكمان حواف من الستينلس ستيل وكاميرتين خلفية بتصميم طولي. الكفة ترجع عند مين؟ كالعادة مسألة التصميم هي ذوق شخصي. الهاتفين أنيقين جدا وتعتمد عليك. مثلا إذا أنت تفضل النتوء عندك الآيفون 10 اس ماكس، وإذا أنت تفضل الثقب عندك النوت 10 بلس، فأنت اللي تحط النقاط لهالموضوع. بالنسبة لي نقطة لكل واحد من الجوالين. لو انتقلت على الشاشات فالشاشتين تفرق معاك بشكل واضح بين شاشة الايفون وشاشة النوت. حتلاحظ اول شيء انه الايفون عنده حواف، اما النوت لا، الحواف صايرة جدا قليلة. ايضا ارتفاع الجوالين عن بعض يعطي حجم اضافي لشاشة النوت 10 بلس. شاشة اطول بشوي وتقريبا بالارقام اكيد هذا الشيء مثبت، ولكن عدم وجود نتوء قاعد يخلي برضو كفة النوت ترجح. وجود دائرة في جهة الكاميرا الامامية هنا خلت برضو انه النوت ما في حساسات، بس وفر لنا شاشة أكثر. لغة الأرقام إيش قاعدة تقول؟ الشاشة النوت 10 بلس يجي بشاشة 6.8 إنش من نوع الدايناميك أوميليد، وتشكل 91% من الواجهة، وتيجي بدقة 3040 في 1440، وكثافة 498 بكسل في الإنش الواحد. تدعم ال HDR 10 بلس ومستشعر البصمة مدمج في نفس الشاشة. الايفون 10 اس ماكس يجي بشاشة 6.5 إنش من نوع الأوليد ومسماها سوبر ريتنيا، تشكل 84.4% تقريبا من الواجهة، أقل بحوالي 6% من نفس ال 10 اس بلس. والدقة حق شاشة الايفون 2688 في 1242، وكثافة بكسلات 458 بكسل للإنش الواحد. تدعم الدولبي فيجن وال HDR 10، وبرضه تدعم الترو تون وال 3D تاتش، وسرعة استجابة 120 هرتز لللمس. الكفة ترجع عند مين؟ الشاشات كلهم من تصنيع سامسونج وكلهم ممتازين، لكن شاشة الدايناميك أموليد في النوت 10 بلس أفضل. ما ننسى أنها صارت أكبر بدون ما يتغير حجم الجوال، لأنها ممتدة للحواف عكس الأجيال السابقة، مع زيادة في كثافة البكسلات وأيضا في حجم الشاشة والنسبة الكاملة من الواجهة الأمامية اللي هي شاشة. فهنا نقطة تروح للنوت 10 بلس مع التقدير للآيفون وسرعة استجابة 120 هرتز. إحقاقا للحق، نظام الأندرويد ونظام الآي أو إس أصبحوا حاليا من أفضل الأنظمة اللي موجودة للأجهزة الذكية بتبني جدا ضخم. وما ننسى الدور اللي تسويه نفس الأجهزة المصنعة للجوالات بوضع واجهة خاصة لها. أول الوضع كان مخبص شوي قبل 4-5 سنين، الحين لا، نلاقي إنه شركات الجوالات زي سامسونج هواوي وغيرها من الشركات تحرص إنه الواجهة التشغيلية حقتها تكون بأقوى كفاءة على نفس النظام حق الأندرويد. فهم صح يعدلوا ويضبطوا ويسووا، ولكن يحاولوا يزيدوا إمكانيات وإضافات. هذا الشيء اللي بتلاقيه مع الشريط الجانبي، بتلاقيه مع القلم، بتلاقيه مع إمكانيات النوت. فإذا النظام ومعضلة النظام بين الأندرويد والآيفون نظام الآي أو إس، هذه المعضلة انتهت يمكن من 2-3. فهنا لازم نكون واقعيين ونشوف قدرات النظام الحالية هل توازت أم لا. النظام النوت 10 بلس يجي بنظام الأندرويد 9 بواجهة سامسونج ون يو آي، اللي تعتبر واجهة نظيفة عملية وخفيفة. طبعا كالعادة النظام يدعم التطبيقات الجانبية في الشاشة، وبرضه يدعم اختصارات قلم الإس بن. ولا ننسى أنه هذه المرة قدم الإيماءات في القلم
مثال: لو فاتح تطبيق الكاميرا وانت ماسك القلم وضغطت على الزر اللي عليه ورحت لليمين راح تغير أنماط التصوير، ونفس الحركة لو رحت لفوق راح تتغير الكاميرا. وعلى فكرة الإيماءات مدعومة حاليا على تطبيقات عديدة مثل اليوتيوب وغيرها، ومستقبلا تطبيقات أكثر راح تندعم عليها. برضو هذه المرة تم الاستغناء عن زر بيكسبي، وتقدر تستخدمه من خلال زر التشغيل اللي أيضا قابل للتخصيص، فبيكسبي زرها صار نفس زر التشغيل. الايفون XS ماكس يجي بنظام الاي او اس 12 اللي حل عدد من مشاكل الإصدار الاي او اس 11. تم تعديل التنبيهات وتم إضافة تطبيق الاختصارات اللي نشوف أنه ممكن يغير تجربة استخدامك للجهاز بشكل كبير جدا لو استغليته بالشكل الصحيح. الكفة ترجع عند مين؟ كل الأنظمة لها مزايا وخصائص، ولكن لازم تتعمق فيها أكثر، لأنه كذا راح تقدر تحدد النظام الأنسب لك. إذا أنت مثلا قاعد تستخدم حاليا آيفون، فأكيد الأقرب لك يكون نسخة آيفون، وإذا أنت كنت قاعد تستخدم نظام الأندرويد فالأقرب لك جوال النوت لأنه بالأندرويد. فهنا من ناحيتي بحط نقطة لكل واحد من هذه الأنظمة، لأنه بالفعل تغيرت الأمور وصاروا كل النظامين كفاءتهم جدا عالية، حتى مع التخصيص اللي سوته سامسونج في واجهتهم الون يو آي. فرق الأجيال حوالي سنة، والمعالجات فرقها أيضا سنة. كلهم على منصة 7 نانومتر. تأخرت شوي سامسونج ولكن جابت الحين 7 نانومتر، وجابت شيء ثاني NPU. وشو NPU؟ Neural Processing Unit، وحدة معالجة عصبية. هذه الوحدة تمكن الجهاز من الذكاء الاصطناعي ومن تحرير الأوامر ونتائج المعادلات اللي تصير داخل الجوال بشكل جدا سريع، فالكاميرا تصير تعرف ايش قاعدة تشوف أحسن، على عكس بعض الجوالات الأخرى. هذه الإمكانية خلت الجوالات أكثر ذكاء. ولكن للتوضيح، Neural Processing Units شخصيا ما لاقي لها الكفاءة الضخمة اللي بشكل مباشر انت كمستخدم تشوفها. هي لا تعطيك ذكاء اصطناعي وامكانيات اضافيه، تكتيكات رايقه، بس ما هتحس فيها بشكل مباشر كمستخدم. هتحس نفسك انه الذكاء الاصطناعي هو يسوي الاعمال والكفاءات الاضافيه. فخلينا نروح لمقارنه الارقام ونشوف المعالجات كيف امورهم بين بعض. المعالج: النوت 10 بلس يجي في منطقتنا بمعالج الإكسينوس 9825 8 أنوية وبدقة تصنيع 7 نانومتر. يقدم أداء ممتاز جدا ويدعم الذكاء الصناعي والنيورال بروسيسنج يونتس اللي هي وحدة المعالجة العصبية اللي تتعامل مع الذكاء الاصطناعي والماشين ليرنينج وتعلم الآلة، ويقوم بتحسين تجربة الكاميرا ويوفر الخاصية للتعرف بالصور وتعديل إعدادات الكاميرا لأفضل الخيارات، بالإضافة إلى تحسين تجربة النظام. الآيفون XS ماكس يجي بمعالج ال A12 بايونيك ببرضه منصة 7 نانومتر، ومعالجات ال A من آبل معروفة بقوتها وسلاستها، وكثير ما كانت تحتل الصدارة في اختبارات المعالج. ففي اختبار الجيك بنش 4 النوت 10 بلس أعطى 4486 في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 9996 نقطة، والآيفون XS ماكس أعطى 4801 في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 10895 نقطة. الكفة ترجع عند مين؟ المعالجين ممتازين ويقدمون كفاءة عالية في الأداء، لكن بلغة الأرقام والاختبارات لا يزال ال A12 بايونيك متفوق من ناحية الآيفون، ووجود إمكانيات الذكاء الاصطناعي والنيورال بروسيسنج يونتس على نفس معالج السامسونج جالكسي نوت 10 بلس يخلي كفة التعلم هي اللي ترجح. فهنا وصلنا لمرحلة إنه نعم معالج الآيفون قوي، ولكن الأداء اللي قاعد يعطيه معالج النوت قاعد يعطينا إمكانيات أفضل وأحسن للمستخدم رغم نتيجة الجيك بنش. فإيش أقدر أقول؟ أقدر أقول نقطة للنوت لأنه الكفاءة العالية والنورال بروسيسنج يونتس، وأيضا نقطة للآيفون لأنه بالأرقام هو اللي جابها بالجيك بنش. يوم سامسونج استغنت عن الحساسات الأمامية بالتأكيد صارت الكاميرا الأمامية تمكنك من الدخول على الجوال بالتعرف بالوجه، ولكن مو بدقة عالية، على عكس الآيفون اللي الأمان عالي فيه لما تستخدم الدخول بالفيس آي دي. إذا إمكانيات الدخول أكثر حتكون بالنوت بشكل جدا واضح، نظام أندرويد والإمكانيات اللي موجودة فيه، وأقل موجودة في الآيفون، فيا رقم من 6 خانات يا عندك التعرف على الوجه. الطريقتين هذه في الآيفون أولها أمان عالي، الثانية أمان متوسط، فواحد شاف الرقم خلاص أمورك تمام، بس ما حد يقدر يجيب وجهك. وهنا عندك البصمة اللي مدمجة في الشاشة، ما حد يقدر يجيب بصمتك، وأيضا إمكانية الوصول للبصمة صعب جدا أنك تعدل وتشيل عليها، وفي الرقم وفي الكود وباترن ووجه لا تستخدمه. ونروح للمقارنة. الدخول الآمن.
النوت 10 بلس يقدم عدة طرق للحماية، وهي النمط، الرقم السري، صورة الوجه اللي ما أنصح أنك تستخدمها لأنه ما في حساسات أمامية، وطبعا لأول مرة في سلسلة النوت قدم بصمة مدمجة في الشاشة وأدائها ممتاز. ولا ننسى أنه في النوت 10 بلس تم الاستغناء عن قارئ قزحية العين والمسح الذكي بسبب ثقب الكاميرا في الشاشة. برضو الجوالات تدعم النوكس واللي تقوم بحماية جهازك بمستوى عالي. الايفون 10s ماكس يقدم طريقتين للدخول، هي الرقم السري أو من خلال الفيس آي دي، اللي تحسن كثير من بداية تقديم هذه التقنية في أول جيل لها الايفون 10. فالأمور حقتها جيدة جدا بالايفون 10s ماكس والفيس آي دي، ونتكلم على كفاءات إضافية في بعض التطبيقات تقدر تستخدمها. الكفة ترجع عند مين؟ أكيد حيكون للنوت 10 بلس. ليش؟ لأنه قدم خيارات أكثر في الحماية، وما ننسى أنه أول جوال من النوت يمتلك بصمة في نفس الشاشة. مع كامل الاحترام والتقدير للايفون 10s ماكس اللي قدم الفيس آي دي اللي تطورت بشكل جدا كبير من أول جيل وتعطينا إمكانيات وثقة عالية في فتح غلق الجوال. أما موضوع التوائم ما التوائم، نعم هي زي الهاك، ولكن ما هو بكل الناس عندهم توائم، فهذا موضوع يعتبر أحسه ماينر يعني. اللي حضر منكم تغطيتي للمؤتمر شفتوا كمية الأشياء اللي تكلمت عليها سامسونج من ناحية الكاميرا والتصوير، وأنه ما خلوا النوت فقط لرجال الأعمال حاليا، ولكن خلوا في قدرات جدا ضخمة من ناحية تصوير الفيديو وأيضا الصور العادية. بعد ما تاخذ كثير صور من الجوالين وتقارنهم على شاشة كمبيوتر مو على شاشاتهم، حتلاحظ أنه إلى الحين معالجة الصور في الآيفون لها كفة جيدة. هنا يعطيك باترن غير يمكن يعجب فيها بعض الناس، وإلى الحين بصراحة تشوفها على الشاشة الأموليد مرة رايقة، ولكن الفيديو اللي صار بالفعل كفاءته جدا عالية. تخيل نفسك قاعد في مكان وفي حدث قاعد يصير أمامك، أولادك قاعدين يلعبوا مع بعض بس بعاد شوي وتبغى تصورهم هم وأصواتهم هم. هنا إمكانية المايك، هذه مو إمكانية جديدة، كانت موجودة في HTC وهنا جابوها سامسونج، فكملوا نقدر نقول ما كان ينقص في إمكانيات تصوير الفيديو سواء الكاميرا الأمامية أو الخلفية. فتطور كويس في الكاميرات. وادخل الحين على التحليل ويبغى لك تشوف أي الأشياء أفضل لك أنت، أي واحد من كفاءات الصور أو الفيديو أنسب لك عشان تشوف كفة مين بترجع. بسم الله. الكاميرا النوت 10 بلس يجي ب4 كاميرات خلفية، الأولى عريضة جدا بدقة 16 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2، تعطي زاوية 123 درجة اللي تعتبرها سامسونج زاوية الرؤية حقة العين البشرية، فهذه الكاميرا توافق زاوية الرؤية حقة العين البشرية. الكاميرا الثانية عريضة بدقة 12 ميجا بكسل وفتحة العدسة متغيرة، يا 1.5 يا 2.4، تدعم السوبر سبيد دول بيكسل وتعطي زاوية 77 درجة. الثالثة تيليفوتو 12 ميجا بكسل وفتحة العدسة 2.1، تعطي زاوية 45 درجة. الرابعة VGA وهي مخصصة للعمق والعزل. الكاميرات تمتلك مثبت بصري ثنائي OIS وتدعم التصوير باستخدام ال HDR 10+. أما الكاميرا الأمامية فهي بدقة 10 ميجا بكسل بتقنية الدول بيكسل وفتحة العدسة 2.2 وتعطي زاوية 80 درجة. الآيفون 10s ماكس يمتلك كاميرتين خلفية بدقة 12 ميجا بكسل، الأولى عريضة بفتحة عدسة 1.8، الثانية تيليفوتو بفتحة عدسة 2.4، وكلهم يدعمون المثبت البصري وال HDR الذكي. الكاميرا الأمامية في الآيفون 10s ماكس تجي بدقة 7 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2 وتدعم ال HDR الذكي. الجوالين في تصوير ال HDR متقاربين، ولكن التفوق هذه المرة لصالح النوت 10 بلس لأنه تعامل الإضاءة والألوان فيه أفضل. في الإضاءة الخافتة النوت 10 بلس يتفوق لأنه يسحب الإضاءة أكثر وأصلا يوفر نمط التصوير الليلي. في تصوير البورتريه الجوالين متقاربين، النوت 10 بلس قدم كاميرا إضافية للعمق وبسببها يقدم عزل أفضل. في الصور العادية كالعادة نلاحظ أن صور الآيفون يقدم صور حارة والنوت يقدم صور باردة، طبعا حارة هي مسألة الأقرب للصفار وباردة أقرب للأزرق. مع ذلك نلاحظ أن الألوان طبيعية أكثر على الآيفون. النوت 10 بلس يصور بالزاوية العريضة والعريضة جدا، وهذا الشيء راح يمكنك من التقاط تفاصيل أكثر من الآيفون 10s ماكس اللي يدعم التصوير بالزاوية العريضة فقط. وعلى فكرة كل الجوالين يدعمون التقريب الحقيقي ل2 ورقمي إلى 10 مرات. الجوالين يصورون فيديو بدقة 4K وال60 إطار في الثانية والثبات فيهم ممتاز. ولكن النوت 10 بلس يدعم ميزة السوبر ستيدي اللي تقدم ثبات أفضل أثناء الحركة. برضو في تصوير الفيديو النوت 10 بلس يمكنك من تغيير زاوية التصوير زي الزاوية العادية والعريضة والعريضة جدا،
وفي تصوير الفيديو الليلي النوت 10 راح يسحب إضاءة أكثر، لكن تحس اللقطة صارت ضبابية شوي. الايفون سحبه للضوء أقل واللقطة بيكون فيها شوية إزعاج، نويز يعني. في تصوير الكاميرا الأمامية الايفون أفضل في التعامل مع الألوان والإضاءة، والنوت 10 بلس يسحب إضاءة أكثر. حتى في الألوان في الآيفون 10 ماكس تحس طبيعية أكثر، وفي النوت 10 بلس مائلة للبرودة، ويستمر الاختيار الشخصي هو سيد هذا الموقف. برضو يدعم التصوير باستخدام الذكاء الاصطناعي بحيث يعطيك أفضل إعدادات للمشهد اللي أنت تصوره. برضو من الأشياء الجديدة اللي يدعمها هو إمكانية تركيز المايك على مشهد محدد، وبالأصح تزوم على الشخص الشيء اللي أنت تحدده ويحاول ياخذ لك صوت هذا الشيء ويعزل لك الأصوات الثانية اللي موجودة حول نفس الجوال. برضو يدعم نمط تصوير الفيديو بالواقع المعزز عن طريق الرسم. أيضا عندكم نمط التركيز المباشر في الفيديو، يعني صور، وأيضا في الفيديو عندكم نمط التركيز المباشر، إنه يسوي لك تغبيش أو يسوي لك ستايلات مختلفة. فهذا أحد الستايلات اللي موجودة. وهنا تحس نمط السبعينات الثمانينات، فطالع حركة رايقة، يعني تمشي كذا تحس إنه بالفعل تقدر تسوي مشاهد رايقة. ونشوف الستايلات الأخرى زي هذا الأبيض وأسود، فيطلع لك أبيض وأسود كذا تصير برضو حركة كويسة. وفي غيره، هذا نمط التغبيش اللي تعودنا عليه، هذا هو الستايل الأساسي اللي موجود مع تصوير الفيديو. وعندهم الإفكتات الستايلات اللي شفتوها قبل شوي، بالإضافة لستايل البابل اللي قاعد يصير معالجة نفس اللحظة للتصوير الفيديو أو لصور الفيديو الفريمات نفسها، فقاعد يعزل لك كل شيء. هذا موجود على 10 بلس لأنه عنده الكاميرا الإضافية الرابعة، هذه الكاميرا الرابعة اللي تساهم في أمر التغبيش. وتجربة الفيديو في الكاميرات الخلفية، الحين كل الكاميرتين نحطهم على 4K 60 إطار في الثانية. تلاحظوا مسألة السموثنس، مسألة التصوير كيف الزاوية حقته جيدة. الحين نتكلم على أكيد 4K 4K. وشوف الحين جيت مكان فيه شمس كثير، شوف الوضع كيف. فهذا عندكم الأنوار، هنا عندكم أوكي الاستوديو الأساسي، الكاميرات الكثيرة اللي هنا موجودة. نرجع هذا النور، أرجع لا الواجهة دي اللي فيها بعض التروفيز. الحين لو أتكلم على التصوير بال4K، المفروض إمكانيات التصوير الاختيارية اللي موجودة على النوت 10 بلس أكثر بكثير. نتكلم عن إمكانية الميكروفون التقريبي، إمكانية العمل على الاهتزاز الأكبر وأشياء أكثر. بس أنا الحين قاعد أصور أصلاً 4K. خلينا نشوف المعادلة كيف تتغير لو صورت بالفول HD 60 إطار في الثانية. أيضا غيرت رأيي وخليتها 30 إطار في الثانية. بس ليش؟ لأن يوم جيت أصور 60 إطار في الثانية، النوت 10 بلس قال لي إنه ما يدعم التغيير بين الكاميرات الثلاثة، أنماط اللي هي الزوم التلقائي. فالحين قلت لا، خلنا نبغى نجرب الزوم التلقائي. فالحين موجودة عندي على شاشة النوت 3 عدسات أقدر أغير بينها. عريضة جدا زي ما انتم شفتوا، هذه الحين عريضة جدا. هذه اللي كانت العادية، وهذه الكاميرا الثالثة. فنتكلم بين الثلاث كاميرات تقدر تغير بينهم. ولو كان عندي شخص قاعد يتكلم، ماهر بالله تعال شوي لو سمحت. هلا والله. اوكي الحين بسألك بس انت تتكلم من مكانك. اوكي النوت 10 بلس كيف لقيت المراجعات حقته للحين؟ والله تمام، حلو ما شاء الله. ميزات كثيرة اضافوها فيه، بس حجم الجهاز انا بالنسبه لي كبير. انا احب استخدم الجهاز بيد واحده، لكن هذا يبغى له يدتين. ممكن لو شفت النوت 10 العادي مش البلس ممكن يستخدم بيد واحده. اوكي الحين شفت مسألة الصوت مع ماهر. ماهر يعطيك العافية، شكرا لك. الله يعافيك. شفت الصوت كيف صار مع ماهر. الحين اقدر ايضا في نفس الايفون، خلينا نجيب الايفون، ثبت الصورة كذا. الايفون اقدر احط التقريب مرتين وارجع للزاوية الواحدة. هذا الشيء التلقائي اللي تقدر تسويه مع الفول HD. ولكن شوفوا بين اقرب هنا وبين نفس الايفون سوي نفس الحركة. اوكي الفرق بين العدستين والجوالين. هذه هي الكاميرات الخلفية. وجربنا الحين ال 4K نيتف، وجربنا الفول HD 30 إطار في الثانية. وهذه هي الكاميرات الأمامية. وما أتكلم على نوت 10 بلس موجود عندكم هنا، والآيفون موجود عندكم هنا. فهذه الزاوية الأمامية لنفس الكاميرات. فملاحظين عندكم أعرض شوية العدسة لما نتكلم على الزاوية الأمامية في نفس النوت. وبرضه إمكانيات الإضاءة. خلينا نجيب الشمس راي. أوكي شوف إمكانيات الإضاءة كيف تصير. يجي هذا جدار الباب ساكت، هذا الوضع كيف. فهذه الكاميرا الأمامية اللي موجودة. ولو قعدت أمشي بالطريقة هذه أشوف السموثنس كيف موجودة، الرتم حق الفريمات كيف. وجي هنا عشان أبين الزاوية العريضة كيف. كمية المحتوى اللي باينة عندكم الحين. هنا صورة، صورتين، 3 4 5، هنا 1 2 3 4 تقريبا. أوكي
هذه الكاميرا الأمامية. والمفروض أيضا أنهم ضبطوا مسألة stabilization، تثبيت أو ثبات الصورة في الكاميرا الأمامية، على أساس أنه تعطي للفلوجرز وصانعين المحتوى إمكانية أفضل في تصوير الفيديو، وهذا الشيء المفروض أنه إيجابي لمصلحة النوت. هذه هي كلام. إيش رأيكم؟ بعد انتبه أنا لابس هذه الحين، أنا قاعد أضبط فيها أمور أيضا واختبارات، لا تنسوا يمكن تنزل الساعة النسخة 5، لازم أكون أجرب كل شيء. الجوالين يدعمون التصوير البطيء بدقة 1080 بروجريسيف و240 إطار في الثانية، لكن النوت 10 بلس يقدر يصور بدقة 720 بروجريسيف 960 إطار في الثانية. الكفة ترجع عند مين؟ كملخص لكل ما سبق، كل الجوالين حيقدمون لك تجربة تصوير ممتازة جدا جدا. الايفون يقدم تجربة تصوير أفضل في تطبيقات زي سناب شات والإنستغرام، وهالأمر راجع لنفس التطبيقات وتطويرها وليس نفس الجوال. النوت 10 بلس يقدم كاميرات متعددة وخيارات تصوير أكثر راح تثري لك تجربة التصوير، فالكفة بالتأكيد ترجح عند النوت 10 بلس. ونلاحظ أنه هذا الأمر متوقع أنه يستمر، لأنه في تحديثات أيضا قادمة للكاميرا تزيد من قدرة منظومتها على نفس النوت 10 بلس. سامسونج خربتها خلاص، قالت 4300 بطارية، هذه اللي نسويه بشكل صح، انتهى، بنحط 4300. وايفون من زمان ما عدلوا إمكانية البطارية، ولكن أيضا العمر حق البطارية يعتبر جيد إلى جيد جدا، بالذات مستخدمين الماكس يلاحظوا مع سناب الدريننج حق البطارية، كيف البطارية قاعدة تروح بشكل نوعا ما غير العادة. يظل هنا قاعدين نستخدمه، ما كملت معاه 2 3 4 شهور، لسه حيبان مع الوقت الذكاء الاصطناعي والنيورال بروسيسنج يونتس اللي تكلمت عليها قبل شوي وش بتضيف من إمكانيات، ولكن حجم البطارية وإمكانيات الشحن تعطيك راحة. أعتب على سامسونج أنه في علبتهم يجي الشاحن السريع جدا، ولكن ما يجي الشاحن الخارق اللي أعلنوا عنه بقدرة 45 واط، وهنا لازم أقعد أحلل وأروح وأجي وأطلع لهم كفة إيجابية وكفة سلبية وأحاول أشوف الأمر هذا صح ولا غلط. النتيجة جاب بالي أنه لا، غلط ما تعطيني أقوى شاحن، زي ما عاتبت أبل أنه ما أعطوني أقوى شاحن، نعم لازم أعاتب سامسونج، ولكن هنا لازم أكون أيضا عادل. هنا شاحن عادي وليس شاحن سريع درجة أولى، يعني هنا شاحن سريع درجة أولى، هنا شاحن عادي. برضه ما جابوا الشاحن الخارق اللي هنا أيضا ما جابوا. البطارية، النوت 10 بلس يمتلك بطارية 4300 ملي أمبير، والجهاز يدعم الشحن السريع بقوة 45 واط، لكن الشاحن ما يجي في العلبة، اللي يجي في العلبة 25 واط، وبرضه الشاحن يدعم الشحن السريع جدا، حتى مكتوب عليها سوبر فاست تشارج. برضه الجهاز يدعم الشحن اللاسلكي السريع واللاسلكي العكسي، بحيث تقدر تشحن أي جهاز آخر يدعم الشحن اللاسلكي. وأيضا ما ننسى أنه قلم الإس بن بطاريته تدوم إلى 10 ساعات من الاستخدام، وأصلا القلم يدعم البلوتوث. الايفون 10 ماكس يجي ببطارية 3174 ملي أمبير، يدعم الشحن السريع واللاسلكي، والشاحن السريع ما يجي بالعلبة. فالكفة ترجح عند مين؟ أكيد حتكون للنوت 10 بلس. معليش، هي لغة أرقام وأيضا إمكانيات، فصح ما يجي الشاحن الخارق في نفس علبة النوت 10 بلس، ولكن يجي الشاحن السريع جدا، يعني اللي أقل منه بدرجة. أما الآيفون في نفس العلبة يجي عندك الشاحن العادي، ما هو بشاحن سريع. وما ننسى قدرة شحن 45 واط، شيء جدا قوي موجود في النوت 10 بلس. أيضا إمكانية الشحن العكسي اللاسلكي، هذا الشيء يميز النوت 10 بلس. وما ننسى أنه يمكن بعد 2 3 يتغير هذا الموضوع، لأنه مع الاستخدام المستمر. الاتصال والتخزين، وهي الجوالين بيعطيك إمكانية اتصال وتخزين أكثر. بسم الله. الاتصال والتخزين، النوت 10 بلس يقدم مساحة تخزينية داخلية يا 256 جيجا بايت أو 512 جيجا بايت، مع 12 جيجا بايت من الذاكرة الداخلية. أيضا يدعم شريحة اتصال ثانية أو كرت ذاكرة 1 تيرا بايت من نوع المايكرو اس دي. الايفون 10 ماكس يجي بمساحة تخزينية يا 64 يا 256 يا 512 جيجا بايت، مع 4 جيجا بايت للرام، وما يدعم ذاكرة خارجية. النوت 10 بلس تقدر توصله للكمبيوتر الخاص فيك من خلال تقنية الدكس اللي صارت مدمجة فيه، وتستفيد من واجهة وخدمات الجهاز كاملة مع الويندوز أو الماك في نفس الوقت. لكن الميزة هذه راح تتاح بعد إطلاق النوت 10 بلس وبوقت، فقاعدين نستنى التحديث هذا. وأيضا في ميزة اللينك تو ويندوز اللي تمكن من نقل ملفاتك الرد على المكالمات لاسلكيا من خلال كمبيوترك اللي هو كمبيوتر الويندوز حقك. النوت 10 بلس يدعم الواي فاي 6، وكل الجوالين يدعمون ال NFC وخدمات الدفع. فمثلا
النوت 10 بلس تقدر تستخدم معاه مدى باي، والايفون 10 ماكس تقدر تستخدم خدمة الدفع ابل باي. برضو الجوالين يدعمون البلوتوث 5 والخدمات السحابية المختلفة، ودعم الأجهزة من حولهم بشكل متقارب إلى حد ما بسبب النضوج الكبير لكل النظامين. النوت 10 بلس يتميز في أنه يدعم شبكات الاتصال بشكل أسرع وبفارق كبير، وهذه النقطة تعتمد أيضا على المشغلين في المنطقة. أيضا الجهازين يدعمون مكالمات الواي فاي كولينج والفولتي، لكن تحتاج تتأكد أنه مشغل الاتصالات حقتك عنده هذه المزايا، ولكن الأجهزة تدعمها. الكفة ترجح عند مين؟ في التخزين والذاكرة العشوائية وخدمات التوصيل أكيد الكفة ترجح عند النوت 10 بلس، مع الاحترام والتقدير للآيفون 10s. نقطة الخصائص الإضافية من أهم النقاط اللي تخليك أنت تختار الجوال الأنسب لك. ما عليك من الناس اللي يقول لك آيفون أحسن، سامسونج أحسن، هواوي أحسن. لا، شوف الشيء الأنسب لك. هالأمر يكون مبني على احتياجاتهم وليس على رغبة الناس اللي حولهم. هنا لازم تسوي أنت قراراتك، لازم بالفعل تعرف أي الجوالات الخدمات الإضافية مناسبة لك وتحتاجها بشكل كبير. يعني هنا وجود القلم في نفس السامسونج إمكانية جيدة. القلم هذا مو الكل بيستخدمه، وإذا أنت ما اهتميت للقلم وكنت من مستخدمين النوت اللي ما استخدموا القلم بشكل جدا كبير، لا تخليه نقطة إيجابية بالنسبة لك، لأنه صدقني في ناس يستخدموه صح وبقوة، ولكن مو أكثر المستخدمين. ولكن قدرات الترفيه والمعالجة والصوت والإيكو سيستم، هنا لازم أنت تشوف الشيء الأنسب لك. صوت الأتموس، صوت الدالبي، ال HDR10. HDR10 في محتوى نتفليكس حيفيدك، بس ما في محتوى ثاني يصور هنا HDR10 على عكس هنا يصور HDR10 بلس اللي يمديك برضه تشوفه. معادلة صعبة. المهم خليني أركز في الإمكانيات الإضافية ونتكلم عليه. خصائص إضافية. النوت 10 بلس يمتلك تقنية الفيبر تشامبر، تعتبر أنحف تقنية تبريد مائي موجودة من سامسونج. تساهم هذه التقنية في الحفاظ على حرارة الجهاز، وهي مجدية جدا. بتلاحظها لما تشغل ألعاب أو تشغل الشاشة بالكامل وانت قاعد تسوي بث مباشر ولا تسوي خرابيط على الجوال، اعرف أنه بيدعمك. الايفون ما يمتلك نظام تبريد، لكن يحاول من خلال البرمجيات انه يحافظ على التوازن بين اداء التطبيقات ودرجة الحرارة. كل الجهازين فيهم مساعد شخصي خاص، بحيث تحصل على سيري في الايفون 10 ماكس وبيكسبي في النوت 10 بلس، واعتقد انه اثنينهم متاخرين بخطوات عن مساعد جوجل اللي تقدر تثبته على كل الجهازين. ما ننسى انه الجهازين يقاوموا المويه والغبار باعلى معيار موجود اللي هو الاي بي 68، بالاضافة لقلم الاس بن للنوت 10 بلس هو يدعم ايضا مقاومة الماء والغبار. إذا كنت من مستخدمين منظومة أبل كالساعة وجهاز الماك وتطبيقات أبل وغيرها، فالآيفون يقدم لك توافق رهيب معهم بشكل سريع وسلس، وهي تجربة مميزة ووصلت فيها أبل لمستوى متقدم جدا. وإذا كنت من مستخدمين السامسونج والنوت، اعرف أنه عندك قابلية الاتصال عالية جدا مع اللي حولك، وأيضا عندهم منظومة كاميرات 360 وعندهم نظارات VR، فبرضو في إمكانيات كويسة. وما ننسى السمارت ثينجز، إمكانية الاتصال بالأجهزة الذكية سواء التابعة لمنظومة سامسونج أو غيرها، فأنت يمديك تتحكم بشبكة الأمان اللي موجودة حولك والقطع والتقنيات الكثيرة اللي موجودة حولك اللي هي من البيوت الذكية أو من المساهمة الذكية. هالأمر متاح من نفس أبل عن طريق الهوم كيت، ولكن سامسونج لها أجهزة أيضا وحساسات خاصة فيها بإمكانها أن تثري تجربتك. فحتى لو كان عندك أجهزة منزلية تابعة لشركة سامسونج، بالذات لو أتكلم على شاشات ذكية، هنا جوال النوت بيقدم لك امتداد جدا عالي ما حتحصل عليه مع شاشتك الذكية إلا مع جهاز النوت. الكفة ترجح عند مين؟ من اسمها هي خصائص إضافية، قد تكون مهمة عند البعض وقد تكون مهمة جدا عند آخرين. هعتبرها تفضيل شخصي وحاعطي نقطة لكل واحد فيهم، ولكن شخصيا ألاقي منظومتك وشو. أنت حط منظومتك إيش هي، بتعرف النقطة بالنسبة لك وين بتروح. هنا نقطة لكل واحد. واضح المنافسة بين الشركتين، وكل واحد من الشركتين هذول قاعد يحاولوا يعطوا قيمة ممتدة للمستخدم. من حق المستخدم انه يطلب الكثير، لانه كل واحد من المستخدمين يدفع حوالي 4000 ريال واكثر على هذه الجوالات اللي يحصل عليها. فاذا على شركة ابل وعلى شركة سامسونج تقدم كل اللي تقدر عليه لخدمة المستخدمين اللي شروا هالجوالات بالتحديد، وطبعا كل الجوالات الاخرى، ولكن اتكلم على هذول في هذا الفيديو، لانه انت تتكلم على شاشة غالية لو انكسرت عليك واستثمار عالي. هنا حيجي معاك صيانة في نفس العلبة بتحصل على 800 ريال، وتأكد لما تجي تشتري انه في كرت الضمان هذا اللي موجود اللي يعطيك امكانية شاشة، او يكون في الحوافز الاخرى. زي هنا لما تدفع 200 ريال اضافية وتحصل على الحوافز الاخرى اللي تمكنك من صيانة الشاشة بسعر رمزي، لانه الشاشة هذه محور الجوال هذا.
كل الجوالين الشاشة محورهم. هالجوالات ما تسوى المبلغ الكبير ذا لو ما كانت الشاشة بهالجمال وبهالحجم، لأنه هالجمال والحجم يمكنك من إمكانيات أكثر ترفيهية واستخدام وتطبيق وأشياء عملية، فلازم يعطيك كل الإمكانيات. فلا تتنازل أبدا عن حقك أنك تحصل على أكمل الخدمات من ناحية الصيانة والشاشة والاستثمار البسيط اللي بتضيفه على سعر الجوال للحصول على خدمات شاشة وصيانات شاشة كويسة. هذه لازم تسويها. ما أدري ليش قاعد زي كذا. الأسعار وخدمات ما بعد البيع. النوت 10 بلس سعره يبدأ من 3999 ريال سعودي لسعة 256 جيجا بايت، ويتوفر باللون الفضي والأبيض والأسود، وكلهم حط بعدهم كلمة الأورورا على أساس أنه نوع اللون يعني اللماع والطبقات حقته. ويجي معاه في العلبة شاحن سريع بقوة 25 واط وتحويلة USB Type C للسماعة وسماعات AKG وغلاف حماية شفاف. وهالأمر كمان تابع لمنطقتك، وإذا سويت له طلب مسبق حتحصل على سماعات الجالكسي بادز وبطاقة حماية الشاشة اللي بقيمة 800 ريال من سامسونج. وبرضه هالأمر يعتمد على السوق حقك، فلقينا شباب من العراق قاعدين يورونا طلب مسبق مختلف عندهم في الباقة. أكيد خدمات الضمان من سامسونج موجودة، وموجود فريق متخصص لمتابعة مشاكلك وغيرها وغيرها. أيضا سامسونج وبشكل رسمي تقدم الكثير من الإكسسوارات المختلفة من أغطية وواقيات وشواحن وغيرها. وعندنا هنا في المنطقة الآيفون 10 ماكس سعره يبدأ من 4499 ريال لفئة 64 جيجا بايت. وعلى فكرة الأسعار بالعملات الباقية دائما تطلع عندكم على الشاشة. أرجع له وأقول أن الألوان المتوفرة الذهبي الفضي والأسود. يجي معه سماعات أبل السلكية وشاحن عادي فقط. تقدر تضيف 200 ريال تقريبا لأبل كير بحيث تضيف لك مزايا ضمان مثل تبديل الشاشة مرتين بسعر منخفض خلال عامين. أيضا إكسسوارات الآيفون بشكل عام سواء الرسمية أو غير الرسمية منتشرة بشكل كبير في كل مكان. أيضا مراكز الصيانة الرسمية موجودة، وتقدر تتصل على خدمة العملاء في أي وقت لحل أي مشكلة ممكنة تواجهك قبل التوجه للصيانة. الكفة ترجع عند مين؟ من وجهة نظري الأسعار أصبحت مرتفعة في الهواتف، ودائما احرص أنك تحدد احتياجاتك للجوال قبل ما تشتريه. وهنا أكيد الكفة بتكون للنوت 10 بلس، لأنه السعر أقل وإمكانية وجود أشياء إضافية تجيك مع نفس الجوال زي الشاحن والغلاف وإمكانية سعة أكبر لأقل نوع. هنا تخلي الكفة ترجع عند النوت 10 بلس، مع التقدير للآيفون 10 ماكس اللي السعر حقه يبقى مع الوقت. ولكن كم واحد فينا حياخذ الجوال على أساس يبيعه بعد سنة، وكم واحد فينا حياخذ الجوال عشان يستفيد منه بشكل كامل؟ اوكي، واضح انه الكفة رجعت عند النوت 10 بلس، وبالتأكيد بيحصل عليها لو تكلمنا تقنيا ولو تكلمنا ايضا بلغة الارقام. خلاص النوت 10 بلس بيحصل على هذه الكفة وبترجع كفة المقارنة له. ولكن لحظة، قبل ما ننهي الفيديو لازم شيء مهم نوضحه. طيب الايفون 10 ماكس ليش ما حصل على نقاط اكثر؟ يعني هنا نتكلم على الكاميرا كانت لي نوت. ليش؟ لأنه الآيفون يبغاله يجيب منظومة أكثر من ناحية الكاميرا وإمكانيات التصوير والتعديل الصح على التصوير بدون الحاجة لبرامج خارجية. ما تحتاج تحمل برامج من المتجر عشان تسوي هذه الإمكانيات. معالجة الصورة في الآيفون خرافية بشكل جدا جميل، ولكن معالجة الفيديو، إمكانيات الفيديو 4K، إمكانيات التصوير الليلي، من حق كل مستخدمين شركات أو أجهزة الآيفون يحصلوا على هذه الإمكانيات، وأكيد إنها بتجي في الطريق. ومتشوق لمؤتمرهم الجاي اللي بإذن الله بيجيبوا إمكانيات زي كذا معاه. المساحة التخزينية أيضا أمر دائما الآيفون ما يقدر يكسبه على أجهزة الأندرويد، لأنه نبغى كارت ذاكرة أو مساحة تخزينية أعلى. ما نبغى نعتمد فقط على الخدمات السحابية، وأنه لازم أدفع اشتراك شهري. زي قاعد أدفع اشتراك الحين في الشهر حوالي $10 فقط عشان أحصل على مساحة إضافية في نفس الآي كلاود. فمو من حقي أنه أشياء كلها تكون مخزنة على نفس الجهاز بدون الحاجة لشراء مساحة خارجية أحط كارت ذاكرة، أو المساحة الداخلية تكون خلاص كافية كويسة حجم كبير. والبطارية لما تعطيني حجم بطارية أكبر أنا حستخدم الجوال مدة أطول، حرتبط في الجوال أكثر. وأيضا أعطيني الشاحن السريع في نفس العلبة. ولو تبغى تستغني عن إعطاء الشاحن السريع مرة الخانق، على الأقل أعطيني شاحن سريع خلال ساعة ونص يشحن الجوال بشكل كامل. جربوها، شوفوا الشاحن وجربتها. الشاحن اللي موجود في العلبة محبط أمر استخدام هذا الشاحن. لو جربت الشاحن السريع هتلاقي الشاحن السريع ساعة وشوي وانت شاحن آيفونك الماكس على طول. طيب ليش اللي في العلبة يقعد لي 2.5 3 ساعات وانا قاعد لازم اشحنه بالليل؟ يعني معليش، واحد قاعد يطلب اكثر. وهذه المنافسة اللي هتخلي شركات الجوال تطور منظومتها وكل واحد ينافس الثاني.
هذا شيك، هذا منظومة سهلة في الاستخدام، هذا إمكانية اتصال عالية، وأشياء كثيرة تقنية يمكن تستخدم نصها ولكن وفروها لك كشركة. ونهاية الفيديو كل فيديو، وش المقارنة الجاية اللي تبغوها لنفس السامسونج جالكسي نوت 10 بلس؟ برضو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. طولت عليكم ولكن في أشياء كثيرة في المقارنة لازم يصير تنقال وتتوضح ويكون الشفافية جدا عالية. ما في إلا أرقام وتحديات وشيء تقني هو اللي يثبت أيهم أفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.